السلام عليكم خوتي، معكم توسكان كالعادة. انا اليوم ايبيزا FR l'année 2013. L'équipe جاتني على جال problème تاع choc، يشعل ال ressort يسينيالي و l'antidérapage. كان يشعل choc هنايا، ال ressort و l'antidérapage، وفيها problème شوية تاع tirage. L'essentiel l'équipe درنا diagnostic تاعنا، لقينا problème في ال débitmètre و pompe à eau numéro 2. L'essentiel خوتي، pompe à eau secondaire هذيك. شوفكم دوك نوريكم ال défaut وين لقيناه. جينا ال débitmètre، c'est électricité تاع la fiche، لقيت ال plus ما كاش. كي بديت نقلب لقيت الخيط هذا مقطع، الخيط تاع l'alimentation تاع ال plus مقطع. ريقليت الخيط كيما راكم تشوفوا، والطابلو راهو طفى. ما كاين لا choc لا ressort لا l'antidérapage. L'essentiel خاوتي، والد توسكان Alger الغاية، مرحبا بكم، السلام عليكم.